كبرنا وعقلنا نضج كتير لدرجة إنه ما عاد عنا طاقة ناخد ونعطي، وكبرنا لدرجة إنه صرنا نتجنب الجدال العقيم، وعينا لدرجة إنه ما عاد عنا طاقة نستهلكها بدون فائدة، مستعدين بكل سهولة نتخلى عن أي شي بضايقنا. يلي بده يروح مع السلامة، ويلي بده يجي أهلا وسهلا. ملينا من كثرة التمسك وكثرة التبرير، صرنا نتركها للأيام، هي بتثبت وجهة نظرنا وصحة كلامنا. هذا رضي وهذا زعل، ما عاد عنا أخلاق لهالشي. نحن إلنا قناعاتنا وأنتو إلكن قناعاتكن. بتحترمني بحترمك، بتقدرني بقدرك، وقادرين نداوي جراحنا بإيدينا. كبرنا لدرجة إنه صرنا نعرف الشخص من نظرة، وصرنا نعرف مين اللي بيحبنا ومين اللي بيكرهنا، وأدوار التمثيل عرفناها وملينا منها. كبرنا بين فرح وحزن، كبرنا بين نجاح وفشل، وعينا وعرفنا إنه ما في سند إلنا من بعد رب العالمين إلا نفسنا، وإنه أقرب الناس إلنا ممكن يخذلونا. صار التجاهل واللامبالاة عنا بأول قائمة بحياتنا. كبرنا ولساتنا عم نتعلم من مدرسة الحياة، لأنه الحياة مليانة بالمفاجآت وكل يوم عم نتعلم شي جديد.